السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم يا حبايبي. النهاردة حبايبي هنقدم وصفة. احنا دلوقتي في فصل الشتاء وبيكثر فيه السعال طبعا والعطيس، وزي ما انتوا عارفين نزلات البرد كلها بتشتد في فصل الشتاء. الوصفة بتاعتنا النهاردة يا بنات بتزيل البلغم اللي بيكون في الرئتين. ان شاء الله ان شاء الله في ليلة واحدة بعد ما هتعمل الوصفة دي هتحسي بتحسن، وهتخف السعال اللي بيحس بيه. لان الواحد بيجي بالليل يا بنات السعال بيزيد، والكحة اللي عنده كحة وعنده اي ألم في صدره بيجي بالليل ما بيعرفش اساسا ينام. طبعا بنلجأوا للعلاجات طبعا والأدوية بتاعة الكحة. حبايبي طبعا كل أي دواء مهما كانت فايدته أكيد ليه طبعا نسبة من الأضرار. احنا ما بننكرش إن الأدوية طبعا مفيدة وبنتداوى بيها من الأمراض، ولكن المواد الكيماوية بتكون في منها البعض ضار على صحة الإنسان أو ليه أعراض جانبية. انت لو مسكتي أي دواء وفتحتي الورقة وقرأتيها بتاعته هتلاقي في الاستخدام بتاعه أعراض جانبية كتير بتصيب الإنسان، لكن الوصفات الطبيعية إن شاء الله مفيدة وما يكونش منها بإذن الله ضرر. الوصفة بتاعتنا دي جربيها ليكي أو للطفل اللي عندك الصغير، وخصوصا الأطفال الصغيرين مناعتهم ضعيفة ودايما بيتعرضوا لنزلات البرد ودايما بيحصل لهم عملية السعال طول الليل. تلاقي الطفل بيسعل كتير. هي ضمادة العسل بالجنزبيل. جميلة جدا وسهلة ومكوناتها إن شاء الله تكون عندك في البيت. هي عبارة عن الجنزبيل، يا إما الجنزبيل الفريش اللي زي كده اللي هو الطازج، بتبشريه أو بتبشريه ناعم خالص خالص ناعميه، أو إذا كان عندك الجنزبيل اللي هو البودرة مع الطحين، او يقال عنه في بعض الدول طحين او دقيق. بتاخدي منه مقدار من الطحين مع زيت الزيتون مع عسل النحل. هوريكي ازاي بتعملي الضمادة دي. بس احنا هنستخدم معاها شاش ولزقة عشان تلزقيها على صدرك او صدر البيبي اللي بيكون بيسعل. ازاي بتعمليها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بناخده حبايبي كده مقدار من الدقيق. انا هعمل مقدار بسيط، انتي تضاعفيه على حسب طبعا كبر الضمادة اللي هتتحط اذا كانت على شخص كبير او لطفل، لكن انا هوريكي ازاي بتعمليها. هتاخدي مثلا خدتي من هنا معلقتين دقيق او معلقتين، خليهم عشان نحط معلقة جنزبيل بدل ما نحط نص، نحط معلقة جنزبيل بودرة. ولو اخضر زي ما قلت لك هتفرميه ناعم جدا جدا، بتفرميه ناعم، بتخلطيهم بالشكل ده. وبعدين بتضيفي عليهم زيت الزيتون، بتاخدي معلقة من زيت الزيتون. زيت الزيتون جميل جدا ومفيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وبتخلطي، وبعد كده بنضيف عسل بالقدر اللي هو بيخلي العجينة تتماسك. تحطي عسل بالقدر اللي بيديكي عجينة متماسكة. طبعا احنا قلنا انت بتكتري المقدار على حسب الكمية اللي انت حابة تعمليها فبتضاعفيه. لكن الضمادة دي جميلة جدا وان شاء الله ملهاش اي اثار جانبية او اي مضاعفات. جربوا يا بنات، جربوها حبايبي، اللي هي حبايبي الضمادة بتاعة الجنزبيل والعسل هايلة جدا وان شاء الله تكون مفيدة. تمزجيه كويس خالص لغاية ما يتجانس الطحين مع العسل مع الجنزبيل كل المكونات.
نضيف مقدار قليل تالي من العسل بحيث انها تدينا عجينة لينة تبقى سهلة الفرد. بالشكل ده تاخدي مقدار تاني من العسل كده وتخلط كويس خالص بالشكل ده. كده تجانست هي مع بعض كويس خالص. بناخده العجينة اللي احنا عملناها دي وبنحطوها يا بنات كده كده اللي هنعملها رمادة كده. وبعدين بنجيب منديل ورق من المناديل الورقية كده وبتفردي عليه الضمادة بتاعتك او المكون اللي احنا عجناه كده كده يا بنات. بتفردوها طبعا بتكون كمية اكبر، انا بس بوريكي ازاي بتستخدميها. بتفرديها على منديل ورقي وبعد كده بعد ما فردناها حبايبي بالشكل ده بتيجي على صدر الطفل الصغير وبتروحي تحطيها بالشكل ده. بتحطي الضمادة دي كده وبعدين بتجيبي قطعة من الشاش وبتحطيها على المنديل اللي انت حطيتيه علشان تقدري تلزجيها، وبعد كده تقومي بتلزيقها باللزق علشان تفضل ثابتة على صدر الطفل ما تتحركش. العملية دي بتعمليها للطفل الصغير قبل النوم ب3 ساعات. اما بالنسبة للاشخاص الكبار العاديين ممكن بيعملوها وبيلزجوها وبيناموا بيها الليل بطوله، مفيش اي مشكلة. اما بالنسبة للطفل احنا بنكتفي ب3 ساعات لان بشرة الطفل جسمه حساس شوية، ممكن يتحسس من الجنزبيل، ولكن هي ما لهاش اي اثار او اي اضرار ان شاء الله جانبية لا على الكبير ولا الصغير. بالنسبة للكبار هيحس الإنسان بأن الصدر دفي وحاسس بتعرق في صدره، وبالطريقة دي طبعا بيهدأ السعال وبيطرد البلغم اللي بيكون في الصدر. الوصفة بتاعتنا جميلة جدا يا بنات، وأتمنى حبايبي إنكم انتوا تجربوها وبرضه أشوف رأيكم فيها إن شاء الله تجيب نتيجة كويسة. وعافانا وعافاكم الله. حبايبي ونصيحة ليكم ان الواحد اول ما يصحى من النوم يشرب كوباية مية دافية على الريق، دي نفسها بتدفي الصدر وبتنظف الصدر وبتنظف الكلى ومفيدة جدا جدا للناس اللي هم عندهم سعال. برضه من الحاجات المفيدة، وإن اللي عنده سعال برضه يبعد عن الحاجات الحريفة والحاجات الحراقة، وكل الحاجات دي بتساعد على إن الإنسان يزداد عنده السعال. اتمنى يا حبايبي انكم انتوا تتابعونا على القناة، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة واللايك والشير، واستودعكم الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبكم في الله.